بارك الله في الصوت. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله ما شاء الله. جميل أحسن. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة. الله أكبر. بارك الله في الصوت ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. تكبير تكبير ما شاء الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.